أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، إخوة الإيمان، من فضل الله تعالى على أمة محمد صلى الله عليه وسلم أن اختصها الله تعالى بيوم الجمعة وميزها به عن سائر الأمم، فيوم الجمعة هو خير الأيام وسيدها، ويكفيه شرفا وفخرا أن الله تبارك وتعالى اختصه بالذكر والثناء في كتابه الكريم، وهو خير الأيام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم، فيه أدخل الجنة، وفيه أخرج منها، ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة. أخرجه أحمد ومسلم. ويوم الجمعة هو منحة الله تعالى وهباته لهذه الأمة، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أضل الله عن الجمعة من كان قبلنا، فكان لليهود يوم السبت وكان للنصارى يوم الأحد، فجاء الله بنا فهدانا الله ليوم الجمعة، فجعل الجمعة والسبت والأحد، وكذلك هم تبع لنا يوم القيامة. نحن الآخرون من أهل الدنيا والأولون يوم القيامة، المقضي لهم قبل الخلائق. رواه مسلم. هو سيد الأيام وأعظمها عند الله تعالى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن يوم الجمعة سيد الأيام وأعظمها عند الله تبارك وتعالى، وهو أعظم عند الله من يوم الأضحى ويوم الفجر. فيه 5 خلال: خلق الله فيه آدم، وأهبط الله فيه آدم إلى الأرض، وفيه توفى الله آدم، وفيه ساعة لا يسأل الله فيها العبد شيئا إلا أعطاه ما لم يسأل حراما، وفيه تقوم الساعة. ما من ملك مقرب ولا سماء ولا أرض ولا رياح ولا جبال ولا بحر إلا هو يشفقن من يوم الجمعة. رواه ابن ماجه. إخوة الإيمان، وفضائل هذا اليوم كثيرة، ولكن نذكر طرفا منها. الأول فيه صلاة الجمعة، وهي أفضل الصلوات. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وهي كفارة ومغفرة للذنوب. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصلاة الخمس والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهن ما لم تغش الكبائر. رواه مسلم. الثاني صلاة الفجر جماعة يوم الجمعة خير صلاة يصليها المسلم في أسبوعه. عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصلوات عند الله صلاة الصبح يوم الجمعة في جماعة. رواه البيهقي وصححه الألباني. ومن خصائص صلاة الفجر في يوم الجمعة أنه يسن أن يقرأ يصلي في سورة السجدة في ركعة الأولى، وسورة الإنسان في الثانية. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في الصبح يوم الجمعة في ألف لام تنزيل في ركعة الأولى، وفي الثانية بهل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. متفق عليه. الثالث أن من مات على الإيمان في يوم الجمعة أو ليلتها وقاه الله فتنة القبر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يموت يوم الجمعة أو ليلة الجمعة إلا وقاه الله فتنة القبر. رواه الترمذي. الرابع أن فيه ساعة يستجاب فيها الدعاء. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجمعة ساعة لا يوافقها العبد مسلم وهو قائم يصلي يسأل الله شيئا إلا أعطاه إياه، وقال بيده يكللها
متفق عليه. الخامس أنه يوم عيد متكرر كل عصب. فعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن هذا يوم عيد جعله الله للمسلمين، فمن جاء الجمعة فليغتسل. رواه ابن ماجه. السادس أنه يوما تكفر فيه السيئة. فعن سلمان قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغتسل رجل يوم الجمعة ويتطهر ما استطاع من طهره ويدخن من دهنه أو يمص من طيب بيته ثم يخرج فلا يفرق بين اثنين ثم يصلي ما كتب له ثم ينصت إذا تكلم الإمام إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى. رواه البخاري. السابع أن للماشي إلى الجمعة بكل خطوة أجر سنة صيامها وقيامها، لحديث عوس بن عوس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من غسل واغتسل يوم الجمعة وبكر وابتكر ودان من الإمام فأنصت كان له بكل خطوة يقودها صيام سنة وقيامها وذلك على الله يسير. رواه أحمد وأصحاب السنن. إخوة الإيمان، لأجل هذه الفضائل فقد أكد النبي صلى الله عليه وسلم على حضور صلاة الجمعة وتوعد من يتحاول في ترك الصلاة الجمعة دون ما سببه عذر مشروع. روى ابن عمر وأبو هريرة رضي الله عنهما أنهما سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول على عود منبر لينتهين أقوام عن ودعهم الجمعة أو ليختمن الله على قلوبهم ثم ليكونن من الغافلين. رواه مسلم. إخوة الإيمان، هناك آداب وأخلاق يجب على مسلم أن يراعيها ويلتزم بها في يوم الجمعة، وقد نبه الإسلام إليها وحثنا عليها. ومنها الأول الامتثال والتطيب. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الغسل يوم الجمعة واجب على كل مغتسل والسواك يمص من الطيب ما قدر عليه. أخرجه إمام أحمد. الثاني التبكير في الذهاب إلى الصلاة. ففي الصحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من اغتسل يوم الجمعة غسل الجنابة ثم راح في الساعة الأولى فكأنما قارب بدنه، وما راح في الساعة الثانية فكأنما قارب بقرة، وما راح في الساعة الثالثة فكأنما قارب خمس الأقران، وما راح في الساعة الرابعة فكأنما قارب الدجاج، وما راح في الساعة الخامسة فكأنما قارب بيضة. فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكر. متفق عليه. الثالث صلاة ركعتين عند دخول المسجد. عن جابر رضي الله عنه أنه قال جاء سليم الغطفاني يوم الجمعة ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائلا على منبر، فقعد سليم قبل أن يصلي فقال له النبي صلى الله عليه وسلم أركعت ركعتين؟ قال لا. قال قم فركعهما. رواه البخاري ومسلم. الرابع عدم التفريق بين اثنين. ألا يفرق بين اثنين يعني لا يأتي بين اثنين تدخل بينهما تضيق عليهما. أما لو كان هناك فرجة فهذا ليس بتفريق، لأن هذين الاثنين هناك اللذان تفرقا، لكن أن تجد اثنين متراصين ليس بينهما مكان لجالس ثم تجلس بينهما هذا من الإيذاء. وقد رأى النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يتخطى رقاب الناس فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم أي اجلس فقد أذيت. رواه النسائي. الخامس الإنصات إلى الخطبة وعدم اللغو. كثير من الناس أيها المسلمون يغفل عن هذا الأمر المهم، وإذا كان لا يفهم اللغة التي يخطب الإمام بها تجده يتكلم أو يبعث في هاتف، وهذا حرام. نهى النبي صلى الله عليه وسلم. فليحذر كل مسلم عن التشويش على عباد الله برفع الصوت بالذكر أو بالتلاوة. فقد نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله للصحابة حينما علت أصواتهم بقراءة القرآن فقال لا يجهر بعضكم على بعض بالقرآن. رواه مالك. وأسوأ من ذلك أن يحصل التشويش بالحديث مع غير في أمور الدنيا ولا سيما عطل الخطبة، فإن من حرمان وقلة البصيرة أن يشتغل المرء عن الخطبة بحديث أو غيره فيفوته بذلك ثواب الجمعة وفضائلها. فقد قال صلى الله عليه وسلم في تحذير من ذلك من مس الحصى فقد لغوت.
رواه مسلم. وفي حديث آخر قال صلى الله عليه وسلم إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت. رواه مسلم. وعن علي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال لصاحبه والإمام يخطب صح أو أنصت فقد لغى ومن لغى فلا جمعة له. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولصائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إخوة الإيمان، الركان الثالث الإكثار من الذكر والدعاء. قال الله تعالى فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. السابع قراءة سورة الكهف. ويستحب قراءة سورة الكهف يوم الجمعة لحديث أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ سورة الكهف يوم الجمعة أضاع له من النور ما بين الجمعتين. رواه حاكم والبيهقي. الثامن الإكثار من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة فيه خلق آدم وفيه النفخة وفيه الصاقة فأكثروا علي صلاة فأقصروا علي من الصلاة فيه فإن صلاتكم معروضة علي. فقال رجل يا رسول الله كيف تعرض صلاتنا عليك وقد حرمت يعني وليد. فقال إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء. رواه أبو داود. التاسع صلاة النافلة بعد صلاة الجمعة. عن صالح رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بعد الجمعة ركعتين. رواه مسلم. وفي أحاديث أخرى يصلي أربعا. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يحلون في حضور الجمعة ومن الذين يغفر الله تعالى لهم من الجمعة إلى الجمعة ومن الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. آمين. إخوة الإيمان, our today's khutbah is with regard to some virtues of this very Holy Friday that we used to come and pray. This Friday, Almighty Allah chooses this day for us so that we will be performing some part of Ibadat. This Friday, whenever we are considering some days, so this is the best day among all days that we are having with 365 days of the year. Almighty Allah chooses this day so that we can be able to perform much Ibadat in this day. Then out of this Ibadat, or out of this like virtue that this Juma has, number one, we have Salat al-Juma itself. This Friday prayer that we used to come, this is some good advantage that Almighty Allah gave out to the Prophet of the Sahaba of our Holy Prophet, so that we can come and perform this Friday prayer. Then in this prayer, in this day of Jum'ah, our Holy Prophet mentioned or perform it as a part of the Sunnah that during the Subh prayer, he used to recite the Surah Sajda and Surah Insan in two of his rak'ah of the Subh prayer. So this is a part of the Sunnah of our Holy Prophet. And among all prayers that we used to observe, so the morning or the Fajr prayer on the day of Friday, it is the best among each and every prayer that we are performing. Despite the fact that our Holy Prophet mentioned that two prayers, they are the best among the best, out of which he mentioned Salat al-Isha wa Salat al-Subh. He mentioned that man salla al-Isha fil jama'a faqannama qama nisful layl wa man salla al-Subh fil jama'a faqannama salla layla kullah. Whenever you perform your Fajr prayer in congregation, it seems that like you go through the whole day performing prayer. So this is another exception. Whenever you perform the Subh prayer on the day of Friday, so it is another advantage over that. Then another virtue that Almighty, our Holy Prophet mentioned that whoever died on this very day of Jum'ah, so he will be free from any questions or grave questions. Whenever someone died in this day of Friday or the night of the Friday, meanwhile yesterday's night, so Almighty Allah will grant the person free from any question of the grave. This is another virtue of this prayer. Then our Holy Prophet mentioned again that in this holy day of Friday, there is Sa'ah, there is an hour, onto which that whoever like meet or have an advantage to like perform ibadat in this hour, Almighty Allah will grant all his wish that he used to ask. Despite the fact that even if, despite unless if the person asks something that has to do with haram.
but Almighty Allah will grant his wish. So this Sa'ah, there is controversy along, there is variation or contradiction among the scholars. So, but there are so many hadith that mention the time of this prayer. Among that, there is an Aisha reported hadith. So there are so many reporters that have reported the hadith of this Sa'ah or this hour. Then, but number next is while walking towards the Friday prayer. You are coming down from your room, from your hostel, from your house, from wherever you are coming down to the masjid. Whenever you perform this stretching, so Almighty Allah will give you what? Will give you ajr. This ajr will be exactly the same thing as you are performing qiyam and you are performing asiyam on a particular day. Almighty Allah will give you this. Then, so since we have these virtues, some of these virtues of this Friday, so at least you need to like stick and abide by some conditions. Whoever want to perform this prayer used to be a proper mu'min, proper Muslim, so at least you need to perform some acts while coming down to the prayer, and as well in the day of that prayer, on that Friday. Then out of which our Holy Prophet mentioned that there is al-ightisal wa tatayyib. Whenever you are coming down to Friday prayer, so perform, take bath. This is the sunnah of our Holy Prophet. Then use your perfume, rub on your perfume, so at least you will come down to the masjid, you are having one very good fragrance smelling. You shouldn't come down to the masjid while you are wearing dirty clothes. This is not the part of the sunnah of our Holy Prophet. Then after that, whenever you came into the masjid, so perform 2 rak'ah. Try and perform 2 rak'ah. Even if the imam is performing khudbah, do this 2 rak'ah according to the hadith of this Sulaik. He came down to the masjid while our Holy Prophet performing khudbah. Then he asked him, did you pray? He said no. So our Holy Prophet asked him to stand up and perform 2 prayer. This is like different with the person that is already sitting in the masjid. Let's assume we are all sitting here in the masjid. So already the imam is performing his khutbah, then you decided to wake up and start praying. This is not allowed. But you are just coming in while the imam is performing khutbah, so now you have the access to stand up and perform 2 rak'ah according to the sunnah of the Holy Prophet. The next ad we should need to abide by is Adamu Tafriq Bain al-Nayn. Whenever you came down into the masjid, irrespective of today it is Friday or not, you shouldn't be able to what? To divide in between 2 people. You said you must pass through and like have the space in between 2 people. This is not allowed. Unless if there is enough space that will allow you to sit. But if you want to come front to the front rows, so at least be able to come to the masjid as early as possible. This is what our Holy Prophet asks us to do. The next, al-insat ila al-khudbah wa adamul lagw. What we used to do while performing khudbah, so at least you need to keep silent. We shouldn't say anything. Even if you see someone performing, you shouldn't ask him to stop. Even asking him to stop doing what he's doing, so actually even that you are doing lagaw. This lagaw, according to Ali bin Abi Talib, he said whoever performs that, he doesn't have that prayer of that day. So whatever you are doing, in another hadith, our Holy Prophet mentioned that man wa man masal hasaf al lagawt. While the imam is performing khutbah, you take on your phone, you are just chatting with your phone, whatever. So this is masal hasa according to some ulama. So whatever you are doing, whenever imam is performing khutbah, you shouldn't perform any play, you shouldn't do anything. Just give your focus towards the imam, even if you are not understanding the language of this khutbah. So at least be silent so that you can be able to do something related to that. Then the next one, our Holy Prophet mentioned that al-ikhtaru min al-dhikr wa du'a. So let us do much dhikr in this day of Friday. Not only this Friday, but this is like the best among the best. So let us be able to perform most of the dhikr in this day. The next one is Qira'atu Surat al-Kahf. According to the Sunnah, according to Abu Sa'id al-Khudri, so this is the Sunnah in the day of Friday. So at least let us be able to read the Surah al-Kahf. Then the Salat al-Nafila ba'ad Juma. This is the Sunnah of our Holy Prophet. After the Juma prayer, our Holy Prophet used to perform 2 rak'ah. According to some riwayat, he used to perform 4 rak'ah. This is the Sunnah of our Holy Prophet. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيما توليت وبارك فيما اعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت انك تقضي ولا يقضى عليك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا واتنا اللهم باسماعنا وابصارنا وقواتنا ابدا ما احييتنا واجعل الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يخافك ربنا ولا يرحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. عباد الله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. عباد الله ان الله يأمركم بالعدل
والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.